نعم. شنو اللي حصل بالتوك؟ شنو اللي حصل بالتوك؟ ايه شاف شنو البتوك؟ فيه الريحة كلها خبز واحد. ذبان. هي على الذبان هكاك ذبان. ايه جاو جبت القضية، جبت الخبز ماتم. بربي كل يوم حوت بابا. شبيه الحوت؟ باهي الحوت. شنو باش يعملوا برا؟ انت تعمل. شنو؟ ما عملوش. شوف نعمل هكا، نحي هذه ونجي نقصها بعد في الوسط. شوف باش نحلها بصرالتها، قصوا هذه هكا ونصب لها هكا شوية ماء، نغسلها، نحط عليها شوية ملح وكذا. هذيك كي تاكلها تبلعها وتحط لها شوية كمون واحد كذا تولي بنين. عاش بنتي وسع بالك d'accord. ابعد شوي، لحظة برك لحظة برك، خلينا نغسل يدي عاد. عاش بنتي. تغسل في يدك، تعرف الحوت بتاعك ناشئ. هو قدير، شوف عنده جمعه ولا شهر. ابي وانت الحوت عنده جمعه ولا شهر. تو لك اسكالوب اللي كي ما تحبش الحوت. d'accord. يلا ساعتين ما نطولش لك اسكالوب. انا طيبكم انتم تفطروا، انا طيبكم انتم تفطروا مش نفطر. ذوق الليلة تعشى معنا وتو تشوف. اقبل مسرانتها توا في الوسط. شد السكينة من الباهي عاش بنتي، بربي نقعد نعلم فيك بربي الله العظيم نشيلكم ويزيد قسم على الله منكم، قسم على الله، قسم على الله منكم. وقد هاي هاوش هاي هي رجل هاي. شبيك تضحك؟ بالظبط. شبيك تضحك؟ نعيم فخز الخماج. شنو تعيف حوت هذاك؟ لازم نعمل انا هذا. دار باهية، دار باهية ما عندي فيها ما نقول. اما شوية ياسر حس فيها ياسر. ما نجمش ترتاح فيها. مشكلتها الكورة من 7 نتاع الصباح حتى العقاب الليل وهما هكا يلعبوا في الكورة. الحقيقة فماش راحة. خلينا تو اللي فات 100 تو اللي اكتب اكتب. والدار تو خذيناها، اما تبغوه شهر هو السي والذيف شهر وهذا هو. لا قول لي تغششت؟ لا والله لا. هذا والله لا نخفى عليها. هاي ها واصل جي. مش عارف. مرحبا زين. السلام عليكم. صحة بابا صحة صحة. اجي ها فما بسكويت اجي. بوكي بقية كل معنا. هذا ما عادش ناكل. كنت تكون. تو ديما تتكون حياتك كاملة تكون. باش خلاك ما نجحش في القراية خاطر كامل هي كامل الكورة ولا هي كامل حكاية البر. كي مغروم ما خير مغروم بالكورة ولا بحاجة أخرى؟ أنا نحب مغروم بالكتاب. ونحب مغروم بالقراية. ونحب مغروم بالحساب اللي طاح فيه. و باش ياخذ، لان الباك عندي انا هي الاساس. الباك ما خداش، علاش؟ خاطر الكورة تدرج شوية الكورة، انا هو شيخ خلي على كيفه. باش عنده برنامج باش نبطل القراية وباش نسافر نكور البرا ان شاء الله. نبطل القراية ونسافر لبرا شكل حاجة كبيرة. انت déjà تقرا في ال libre عمري بلا باش ينجح هذا ما نجح في شيء. نقضيو عليه احنا. اش حيل كبرجية تبارك الله لبس عليه. اسمع ما تبداش تحلو في معنوياته. والله. في ما نجحتش في هذا ماكش باش تنجح في الاخرى، ماكش باش تنجح في الاخرى. يمشي يرمي عصاته ما بين العصي. كان مش كان باش تخطف له. فيها مستقبل، فيها فلوس. شنو؟ نجم دوشة؟ هاي تفضلوا مالا، سامحونا. سامحنا. صباح صباح. يا ولدي اش قاعد تعمل؟ وجعت لي راسي مقبل وانت تخرخش وتدور وتدور وتعمل وما لقيت حتى شيء. شنو الحكاية هذيا؟ اوه انا حطيت وحدينا هذا دكك بالعاني. سخانه خرجت. سمعت القارة انت؟ انا خرجت من السخانه باش نشم طرف نسمه ورايز مخي راسي وجعني. خليني قاعدة نرتاح شوية، ملي تزرق ليلة تغيب وانا تعبه في الدار. خلينا نرتاح شوية، غطح مخي نحب نرتاح. ما قيناش القايله، ما قيناهاش، هو زنزانة جا بالي. بروك انا الشط طويل برا عملت دور. يزك ما عادش كلامها، قلت ما عادش تكلم امي هكا، قداش المرة قلت لي. عيب امراة كبيرة تكلم فيها هكا راهو. عبدتني راهي كتبري راهو. سيب عاد خليني رايض عاد. بربي يا ماما والله راسي وجعني والله. بدينا عاد. عايش بنتي عاد، عايش بنتي ما تعملش عمل كيما هذه. عايش بنتي هذاك كان بسكوي ولا خير والله. اسمع زنزانة حطينا في وجوهنا صاحب بالسيف هو. هاي اسكت، هاي سي الدربالي تفضل كل حويجه. هو بقي ياكل طعم فمك. بطلت. اش عندك فيها؟ تفدلك معاك. لا بطلت، الشاي اتقطعت. تاع الكوجينه كيفاش ولا؟ ما كنتش منظمين. دربالي مسيك بالخير. اخي يضرب بويا يمد بواحدة يقول له دربالي مسك بالخير. على الخير مسك بالخيرين. هاي شديد. خليها لي هنا، خليها في المرشد. ليه هاني حاجتي بيه؟ طيب. اي باهي هات نجيب. يغسل وجهك. مش حاجتي بيه. ايش حاجتي بيك؟ اي حاجتي بيك كلمتين يا ولدي. شنو كلمتين؟ كلمتين. اي باهي خليك اللقمة. بعد تفطر، هي بعد كي تقعد تفطر فرد نار. تعب عندك الحق وليدي. والله تعب والله. اسمعني باش نحكيو على القضية. أنا قضية؟ تاع الدقة. ها؟ تعرف ما عاد فما شيء. شنو ما عاد فما شيء؟ ما عاد فما شيء تبارك الله، كل شريناه الكل وكركرناه معانا. اليوم تفهم؟ فيش تفهمني؟ فهمنا، قلت القضية للناس نتاعي معناها اللي ما يخدموش. فهمتي؟ بابا واصل ونصاف. وماماتك نسيت؟ ماماتي اي على راسي هكا. والضيف شنو نعملوا معاهم؟ نقولوا لهم اخرجوا قضية؟ ماني جبت القضية قبل ما نقلوا، عندنا 3 ايام اللي نقلنا. اي جبت قضية نتاع 120 130 الف، شنو تحب أكثر؟ هذيك يحكيوا لها الناس قضية صيف. شنو يحكيوا بها الناس؟ أنا هما ناس. دي قلت لك يتكلموا عليها الناس هذيك. أنا هما ناس اللي يتكلم عليهم أنت، أنا هما ناس. هذا الصيف. أنا صيف يا بنتي، شنو اللي صيف؟ جبت قضية 130 الف أنا. والبحر يجوع. ايش حابين نعمل له بحر يجوع؟ هذا خرج. مرة في الجمعتين نجيب لك قضية كهو. استنى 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 استنى، يظل فيك غلطت في روحك أنت. ما يصيرش، هاني غلط في روحي. شكون عملها لك الحانوت؟ ايش بها الحانوت؟ عملتها لي أنا باش نجيب لك القضية. عملتها بفلوسي. بفلوسي باش تخدم انت عليا وعلى ما نخدمش عليك انا، برا نمشي نجيب صانع، انا ما عادش خادم فيها الحانوت ça va، وما نجيبهاش القضية. وهذيك حانوتي انا كونتها هكاك ça va. لا بفلوسي انا. بفلوسك عطيتني مليون شديت لي فيه حياة كاملة كل يوم تحكي لي عليه. الحانوت باش تخدم عليه وبس. حليت الحانوت، حليت هكاك الحانوت. شنو تبعني؟ لا عندي ذاك خاطر عندي ما نحكي معاك. انت ولا فات الحكاية؟ هاك فرشتي ريت شنو؟ اللي فما تبارك الله مش وفاء. ترى على شكون نتدلل؟ تدلل على راجل بنتك مثلا. ربي يشفيك هكا فاروق عشونتي. طب ما تعمليش كيوفي انتي، انا كيوفي تعرفهم كيما انتي عندك حاجات تحبهم انا عندي حاجات تحبهم. ليه صحة بابا صحة عشونتي. انا نحب اصحابي ونحب ساعة جيراني ونحب روحي ملموم. واخر واحد تحبه انا. ايه نحبك انا نكرهك. اسمع جيب لي 5 بلاطوات عظام مثلا، زوز حقوق طن كبار. جيب لي بدون زيت ب5 لترات. فهمت؟ رطل زيتون اخضر ورطل زيتون اكحل. لترتين فليتوكس. ما يصيرش، جبن gruyère، شوية جبن. gruyère. ايه gruyère. عايش قلت؟ انا علاش كنا نتدلل؟ باهي الله يبارك. ها؟ الله يبارك. هاي يخسر لي. الحق؟ نجيب لك قلت لك نجيب. هاي تبوس ولدي. عايش ولدي وحياك. ربي يفضلك. اي كي كنحبش ندار عليك. وفي الفطور ترضى عليا؟ نرضى عليك في الدنيا الكل. حط لي لقمة الباهيه. نحط لك راسك. هاي. برا سيدي هذيك. وانا نخرج نعمل طلة نشوف مش حاجة ناقصه. حماك كيفك انت انا كنا بالي واسع يعمل حماك كيفك انت من العام الاول يمشي للسبيطار منه. انت دخلت بابا سكر. انا باش ندخلك ليه منوبه؟ حطها في عينك. اسمع وزن القهوة هذيك كبرت. انا ما نبرد لما نزوجك المنوبه نحطك عادي. لا والله هزتني المنوبه حسب ما فهمت، والله هزتني المنوبه والله. لا انا قد سكر. انا والله قبل كنت نعمل عقل ياسر وكنت ما تتكلمش وكنت هكاك اللي رايده هكا وماسك اعصابك. ملي شفت الاذاعة والتلفزيون تتبع فينا وليت ملي ما خارجه من عقلك تتكلم من غير ما تشعر، داخله بيه كل يوم ما نعرفش شنو هالبوب والرصاص اللي دخل في راسك. انا شنو اللي دخل في راسي؟ علاش شنو اللي دخل في راسي؟ انا وانت ما نتحملوش فيها حاجة. ايش بيك قبل ما كنتش تتكلم فيها هكا؟ علاش كان كي شفت جماعة الاذاعة وليت تتكبع تحب تظهر روحك؟ انت نهار كل وانت تنغنغ، هذا جي هذا مشي، شكون يجي؟ ما يجي كان اللي يحبنا. اللي يحبنا تو الحمد لله طبل علي ورد يذكرنا على خاطر ما يجونا ما هي بنتي 3 شهرين. ما هي وقتاش هال congé باش تاخذ؟ هاني بقدرة ربي، بقدرة ربي نهيرين ثلاثة، عديتو انا ال congé. عديت congé و congé كريم. مو جماعة طلعوا لسليمان. اي نجيو نعديو نهيرين ثلاثة بحذاكم وشوية غاديك. صيفوا فيها ما هي يا ما هي. مادام ما خرجتش المادونا مادام مازلنا نبحكم، احنا حتى بعد المادونا نبحكم. ما يسالش راهو لحمه، ما يسالش، ماهوش عزيز عليه، يعوم مع الحريقه، يعوم مع الدنيا الكل. هو كان يلقى يطلي يفك الحشيش ويفك الهم هذاك الكل. ما هو بنتك مستانسه بال piscine. هنا تو في سكناتنا هنا ما عندناش piscine، بما ان ما مستانسه بال piscine وباش تحبوا تقعد، احنا ماذا بينا تقعدوا نهير بالك وتكملوا في سليمان، على خاطر سليمان زاد راهي بلاصة باهيه ياسر. انا كلامك ناخذه كي العسل. انا تعرف شنو تحب نطل عليكم ساعة ساعة ونشدوا سليمان، والله ماذا بيا. واش خاصني؟ غاية غاية. هاني ساعدني. بارك الله من زار الخبر. بارك الله من زار الخبر. سي الدربالي، سي الدربالي، هاك شوي كمال رجع قولي خلينا نشد ثنية سليمان. حاشا عينيك يجي معاك على خاطر تو جبت باش نمشي نتكلم تليفونات. باش نتكلموا كل شيء بالسكيت، خاطر نظنهم لهنا راه باش نعم نظنهم غادي، نظنهم لينا احنا. فاروق يقضي، الاخرى تقوم الصباح نصافو قاعدة تقضي وتلم في الدار هكاك. ما هنيني عايش امي هنيني، ما كي باش نجيبوا الناس ما نجيبوهمش هكاك نقعدوا عاره بين الدول، ما هو لازم كل شيء على نظافة وكل شيء بالرتبه. هي تنغنغ تنغنغ وبعد تعمل كل شيء. مشيش الاخرين يعملوا لي بوبليات وزبلات قدام الناس ويجيو صحابي انا ويجيو الدار تولي هكايا والعباد تبدا قاعدة ومعشيه والاخرين يقوموا لي يتناقروا كبابا ونانا. عندي ليستا عملت، قلت باش ما نساوش حد ما نغلبوش العباد. يجيش انت تستدعى اللوزه ما تستدعش السلفه، تستدعى الحمامة ما تستدعش حكنا، تستدعى جاره وتخلي ثلاثة. هاو عملت لك الليستة هذه، هام صحابك هكا على اليمين وانا صحابي على اليسار. من انا طلبتهم صحابي. زيد تفكر، يقول لك علاش السنة استدعوا مثلا نحن تمثيل حديث سلوى ومنيا وما استدعوش كيما عملناو الليلة وهاله، فهمتني توا؟ يقول لك لازم عندهم نقص في الفلوس ولا الوليد فاروق صك عليهم ولا لا لا لا، ديما كل شيء كيف كيف، كل شيء كامل، ديما احنا اللهم صلي على النبي، شتينا مريقل وصيفنا وتريكنتنا وقضيتنا وناسنا. اش نعمل؟ تعرف سينوش في التريكن هذاك على النفس، مش تعرف الدار تملا وتفرح. انا قلت لها، قلت لهم حتى عيني الرجال هكا شعر باب البيت، زينة هذوك نحطوهم زينة من هنا ومن هنا، كي نبداو قاعدين ولا نخرجوا نسهر ولا حاجة هكا رجال هكا مش واحد حتى على البليده ولا الكيكه نتاع الشارع ولا نشوف، اما بقيتها احنا نتصرف فيه. اي احنا على عينين الناس. هدى هي وراجلها رياض كلمتهم، طلبتهم وقلت لها تجيب اختها اسماء، طلبت منيا وراجلها وتوا وليدها وسلمى وغاليه وراجلها، طلبتهم وسارة كل هذوما قلت لهم هذوما يلزمنا نكدوا عليهم. الو انت وغاليه وراجلك وحماتك زاده، حماتك قول لها بربي يجيو نتلموا سهريات وقعدات وبيتوا حذانا، اش كان عليك؟ توا طول ما جاش وانا وين نعرف، انا كيفي كيفك قاعدة معاك. انا رايق هذا شبيك كل ليلة هكاك مسكرها. ايه بنتي انا وريتها كل ليلة. انت توا انت جاو اصحابه قال لي انا خارجه شوية معاهم، ما استنتيهوش ولا قاعدين نستناو. قلت له ما تبطاش، هاو الكوا هو راقد هكا في بالو، في بالوش ولده في بالوش. تحب يعمل لي توا نمشي نقيم ويعمل لي شوها. فاروق اسمع اسمع عيشوت، اسمعني، خوك ما روحش لتو، تسمع فيا؟ فيق عايش وانت فيق. اجا نقول لك اسمع اسمع، عندك numéro نبيل؟ نعرفوش نبيل اللي خرج معاه، نبيل اللي يقوم الخمسة خليني شني فيه. شنو الحالة هذه الطفل هكاك؟ اش بيه يطلعش كلام صحيح. عايش ولدي فاروق ينفع فيك انا نقوم بوه. ليه ما نقيموش؟ نعطيه هكا. ما نخرج نقعدوا لبرا. وين برا؟ نقعدوا نستناو لبرا. لا عليك. قل لي انت تعرفش توا فين مشي واصل ولا؟ جاه صاحبه نبيل خرج هو وياه، قال لي باش نمشيو نعملوا دوره. طفلها مازال ما روحش وحنا هنا في الخليعة. ان شاء الله يرجع. يعيشك. تصبح على خير. تصبح على خير. شافوا. هذاك ذوقوا حلومه. خايفة والله خايفة وقلبي من قايل. شنو نعمل؟ هاو هذا المقصوف ما حبش يقوم. ما عادش تحكي لي عليه، ما عادش تحكي لي عليه، خليه يرقد يخمم. عم شماتة فين؟ عم شماتة، كيفاش عم شماتة؟ رقع.